السلام عليكم متابعين قناة القرية. اليوم درجة الحرارة 57، والشباب القرية كلها قاعد تسبح بهذا الشاط، شط العرب، والتقينا مع أفضل سباح بالقرية. راح يذب لكم زرق مهاري وراح تشوفون. يردون زرق اليوم، ياخذون زروق. يلا. يدلون جماعتنا. يلا. طبعا انا اذب زرق مو من مسافة قريبه، من بعيدة. شوف السده، صور السده. راح اجي من السده انا طاير واذب زرق هيك. هذا الزرق يسمونه اليد اللي ورا. شباب، الزرق مو هيك شيء، هذا غلط. الزرق هيك يسمونه، هذا اللي ورا بجقارتي، شوفوني. يلا. بس اذبها الجقاره عشان تحاول. يلا. هذا الزرق الطياري، حاول تصورني. علي علي بطل اصلي، هيا طر يا جراندايزر، عدوك فاحذر، سلح نفسك، ناضل في الدفاع لأجل سلام فوق الأرض في كل.